خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة فطوركم. ونعاود نتلاقاو اليوم ان شاء الله في حاجة جديدة. واليوم غادي نشوفوا لو تريتمون كونطابل اي فيسكال دي زيموبيليزاسيون دو فيبل فالور. وبون هادو اللي راهم مذكورين، هاد لي زيموبيليزاسيون اللي راهم مذكورين كما تشوفوا قدامكم في لارتيكل 141 3 دي كود دي زامبو ديريكت. واش تقول لنا هاد الفقرة؟ تقول لنا les éléments de faible valeur dont le montant hors taxe n'excède pas à 30 000 dinars peuvent être constatés comme charge déductible de l'exercice de leur attachement. هذه المادة 141 باللغة العربية ثاني غادي نقرا لكم باللغة العربية. يمكن معاينة العناصر ذات قيمة منخفضة التي لا تتجاوز مبلغ 30,000 دينار جزائري خارج الرسم كأعباء قابلة للخصم للسنة المالية المتصلة بها. غادي نفهمكم دروب نكسبليكي لكم نفهمكم هذه المادة. واش تقول لنا؟ تقول لنا لي زانفستيسمون ولا لي زيموبيليزاسيون اللي شريناهم ولا خلصناهم اور تاكس واللي المبلغ تاعهم لا سوم تاعهم ما ديباسيش 30,000 دينار، نقدو نفوتوهم كوم شارج في ليكزارسيس اللي شريناهم فيه. وها هو في هذا وفيما يخص هذه الماده كاين دو تريتمون اللي نديروهم. كاين لو تريتمون كونطابل وعندنا لو تريتمون فيسكال اللي نطبقوه عليهم. وكما تعرفوا الفيسكاليتي ولا كونطابيليتي دي فوا يتلاقاو ودي فوا يختلفوا. كما نقولوا باغ اكزومبل خطره حنا نطلعوا للعقبه وهما يهودوا للحدوره، وخطره حنا نطلعوا للحدوره وهما يهودوا للعقبه، بصح الملاقات تكون كيف نتلاقاو في لو ميم رون بوين، في لو رون بوين واحد ولا انترسيكسيون واحد، نوصلوا كما قال لك لواحد النتيجه واحده. وعلى حسب ما شفنا في لي جروب يطرحوا لي كيسيون عليهم بزاف، وكل واحد وكيش يحللهم. غادي يقول لك تفوتهم ماتيري فورنيتير، وغادي يقول لك تفوتهم في لا كلاس 6 في 607 ولا في 603 ولا. وهي لا على حسب ما وراونا وفهمونا وعلمونا المشايخ والاساتذه تاعنا واللي وراوه لنا وعلموه لنا، غادي نوريوه لكم ونعلموه لكم وباش نفهموا غايه لو تريتمون تاعهم. جبت لكم ان اكزومبل وغادي نحلوه اونصومبل، وان شاء الله يكون ساهل ماشي حاجه واعره وماشي حاجه صعيبه. وهذا فيما يخص كما قلت لكم فيما يخص لي زانفستيسمون اللي تهضر عليهم هذه الماده، اللي يكون السومه تاع الشريه تاعهم قل من 30,000 دينار جزائري، قل من 3 ملايين سنتيم، اللي يكونوا قل من 3 ملايين سنتيم. بون هذا ليكزومبل اللي جبته لكم قال لك le 2/1 2017 la société X procède à l'acquisition d'un micro-ordinateur portable pour prix d'achat hors taxe 25 000 dinars, TVA 19%, le taux d'amortissement 33,33%. قال لك enregistre les opérations comptables ou le traitement fiscal pour cette acquisition. bon هذا l'exemple قال لك هذه الشركه في le 2/1 شرات ان ميكرو اورديناتور بورطابل خلصاته ب2 ملايين ونص 25,000 دينار اور تاكس، تي في 19%. نورمالمون تي في 17%، خاطر 2017 كان 17%، بصح معليش حنا نديروها 17% معليش. ولو طو دامورتيسمون درناها 33,33، تسمى لا ديري دفي تاع الميكرو بورطابل 3 سنين، يعيش 3 سنين. قال لك فوت لي زوبيراسيون كونطابل وفوت لو تريتمون فيسكال بور سيت اكيزيسيون. بون عندنا لونجسترومون يفوت في لا كونستاتاسيون في لاكيزيسيون لو 2/1 2017 نفوتو ديريكت 218 ماتريال انفورماتيك 25,000 اور تاكس، تي في 445 4750. ونورمالمون هنا التي في غادي تتبدل، غادي نبدلها نورمالمون. عندنا 25,000 وهنا نديرو 17%. هي 4250 وقيلا راه 4250 لا 4750 راه 4250. هنا لو بري داشا تاعه ولي 29,250. لو تي تي سي تاعه 29,250 25,005 بلس 4 9 هذيك هي. بون هذه لا كونستاتاسيون تاع لاشا تاعه 218,45 ماتريال انفورماتيك، تي في ولا بنك. وكما تعرفوا لاكيزيسيون تاع لي زانفستيسمون
في الجورنال d'investissement نفوتوا لاكيزيسيون، وفي الجورنال دو ريغلومون لا بونك ولا لا كاس نفوتوا الريغلومون تاعها، نفوت الريغلومون مع ديريكت نفوتهم في الجورنال d'investissement باش نختصر كيما قال لك الواحد. قال لك لا كونستاتاسيون لا دوتاسيون امورتيسابل اي تريتمون فيسكال او 31 12 2018 لو 31 2017 هذه نورمالمون سمعوا لي. بون نفوتوا لا دوتاسيون دامورتيسمون تاعه نورمال في 681 مع 28 18 45 28 18 45 امورتيسمون ماتريال انفورماتيك. لا دوتاسيون عندنا دينا 33.33% تعطينا 8333. هنا راني مختازل خاطر يطيحوا بلي فيرغيل. ونفوتوا 681 في الديبي نورمال كيما نفوتوا لامورتيسمون تاعنا نورمال مع 28 8333 و 31 12 اون اكسترا كونطاب باش نديرو اي او طابلو 9 دو لياس فيسكال لا déduction la totalité des amortissements de micro-portable. Le montant à déduire هو le 25 000 moins 8333 est égal 16 667. في اون اكسترا كونطاب خصنا هاد الميكرو بورطابل لا توتاليتي تاعه نفوتوه كوم ديديكسيون من الريزلتا كونطاب تاعنا. دوك نفهمكم، هي حنا شريناه 25000 وكونستاتينا لا دوتاسيون تاع ليكزارسيس هي 8333 اللي ديجا راه فات كوم شارج. خصنا نقلعوها من لو بري داكيزيسيون تاعه. شحال نطيحو 16667 خاطر ديجا ديري فايته كوم شارج في 681 هنايا كيما راكم تشوفوا راهي فايته في البيلون. قالت لي هذه 16667 هي اللي ماهيش فايته، وهي لا ديفيرونس بين البري داكيزيسيون مولا دوطاسيون. خاطر لا دوطاسيون ديجا راهي فايته خصني نقلعها. وحنا شاد قلنا هاد لارتيكل 141 الفقره لا فراس 3 شاد قلنا خصنا نفوتوه كوم شارج لا فان ديكزارسيس. هذه 16667 وين نديها اون اكسترا كونطاب اي او طابلو 9 دو لياس فيسكال نفوت لا ديديكسيون لا توتاليتي دي زامورتيسمون دو ميكرو بورطابل. نفوت لا ديديكسيون تاع لا توتاليتي تاع هاد الميكرو بورطابل. باغ اكزومبل غادي نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل انا عندي ريزلتا كونطاب فيها 1 مليون، ولا ديفيرونس اللي بين 8333 25000 هاي 16667 وتبقى لي نقلعها انا من ريزلتا كونطاب. نزيد نقلعها خاطر نزيد نكمل هاد لاشارت. خصني نكملها في الطابلو 9 خاطر ديجا 8333 راهي ديجا فايته. 8333 راهي ديجا فايته في 681. كون ندير هادي بليس هادي 8333 نعطيه 25000. ها هو البري تاع الميكرو بورطاب تاعي، هذا هو لو بري تاعه كيما راكم تشوفوا. هذا هو لو بري تاعه. تما دوك 16667 خصني نديرها كوم امورتيسمون كومبليمونتير في الطابلو 9. غادي نوريكم هنا في الطابلو 9 وين نفوتوها. غادي نمشيو لبيسي كونطا، نحلو البيسي كونطا تاعنا، نحلو الدوسي، نمشي هنا الامبريسيون، نمشي لياس فيسكال ونمشي للطابلو 9 ها هو، ونمشي هنايا للديديكسيون ونفوتها هنايا اللي ديجا فوتها 16667. انا غير باش نلعب خفيف في الوقت راني ديجا فوتها. هاي لا كومبليمون امورتيسمون دامورتيسمون 16667 هاي لا فايته. كون نمشي نطلع هاي لا طلعت لي هنايا 16667. شحال ولات لي الريزلتا 983.33. هذه الريزلتا فيسكال دو ليكزارسيس. ها هي الريزلتا فيسكال دو ليكزارسيس، ها هي 833. هذه اللي نكالكيلي ليها انا لي بي اس تاعي. نمشي نطلع الطابلو 9 تاعي تخرج لي هنايا. هاي الريزلتا تاعي دو ليكزارسيس ها ولا فات لي هنايا 16667. هذا الكومبليمون تاع لامورتيسمون تاعي 16667. شحال تولي لي الريزلتا امبوزابل؟ هاي لا 983.333. هذه هي اللي نكالكيلي عليها لي بي اس تاعي، لو طو تاع لي بي اس تاعي. دوك يبقى لي لامبو ديفيري باسيف. كيما تعرفوا لامبو ديفيري باسيف غادي نعطيكم كيما قال لك واحد ان بتيت ديفينيسيون على لامبو ديفيري. لامبو ديفيري هي
واش نسال واش يسالوني كوم امبو في الفيتير في المستقبل، ولامبو ديفيري اكتيف واش نسال انا، ولامبو ديفيري باسيف واش يسالوني في المستقبل، في المستقبل لا في الفيتير. علاش يسموه امبو ديفيري باسيف امبو ديفيري لاكتيف؟ باغ اكزومبل عطيت اكزومبل لي كليون يفوتوا في لاكتيف انا نسالهم، ولي فورنيسور يفوتوا في الباسيف هما يسالوني. تما اللي نساله انا في المستقبل في لامبو ديفيري اللي نساله في المستقبل يفوت في لاكتيف امبو ديفيري اكتيف، واش يسالوني هما يفوت في الباسيف. دوك هادي هما راهم يسالوني هنا انا لامبو ديفيري هما راهم يسالوني، خاطر انا درك راني فوت كاع يعني درت الكومبليمون تاع لامورتيسمون تاعي. دوك هما يبقاو يسالوني هاد لامبو، يبقاو يسالوها لي في المستقبل كوم امبو ديفيري باسيف. شي غادي ندير خاطر انا نورمالمون نفوت لامبوزيسيون تاعي غير نقلع غير 8333 بصح انا دوك كملت لهم كاع لامبوزيسيون كملتهم. تما بقاو يسالوا لي هاد 19%، بقاو يسالوها لي باش نفوت لامبو ديفيري باسيف ندير 16667. باغ اكزومبل انا ديت لو طور تاع لي بي اس كيما كتشوفوا هنا 19%، تتدي على حسب لو طور اللي تكون فيه 23 ولا 26 على حسب لاكتيفيتي تاعك ملتيبليي بار 19%. دوك لي بي اس نكالكيلي على هاد لو طو. ها هو لا الريزلتا امبوزا، ها لا 983.33 هذا هو لي بي اس تاعي. نكالكي ندير هادي 900 ملتيبلي بار 19% لو طو لي بي اس. هذا هو لي بي اس تاعي اللي نخلصه انا لي زامبو. هذا هو لي بي اس تاعي اللي نخلصه لي زامبو. وتبقى لي لامبو ديفيري هادي 3167 هما راهم يسالوها لي كوم امبو نديكتيها في الفيتير، يبقى يسالوا لي في الفيتير. واش نفوت 693 و 134 ونكريديتي لامبو ديفيري باسيف 3167 بهذا لو مونطون 693 و 3167. ومن بعد نمشي هنا للجورنال تاعي تاع لي زودي ونكونستاتي. باغ اكزومبل هنا الجورنال نمشي لي زودي، صافي الله يا ربي نمشي لاسيزي، نمشي لاسيزي هنايا ونمشي لي زودي الجورنال تاع لي زودي. ها هو اوبيراسيون ديفير لافين كاع كي نكمل كاع ونفوت لامبو تاعي نديبيتي 695 هو لي بي اس تاعي اللي قلنا شحال كاين 186 833 186 833 186 833 ونكريديتي 444 186 833. ومن بعد نفوت لامبو ديفيري تاعي لامبو ديفيري باسيف 693 اللي قلنا شحال كاين راه عندي 3167 ونكريديتي 104 لا استغفر الله يا ربي امبو ديفيري باسيف 134 يا ربي 134 impôt différé passif كريديتي 3167. هادو هما لي دارني اوبيراسيون اللي نديرهم كاع في التالي كي نخرج لي بياس تاعي وكاع. هادو هما لي دارني اوبيراسيون اللي نديرهم في التالي. من بعد نمشي للطابلو نوف تاعي نشوفه، نمشي هنا الامبريسيون لياس فيسكال ونمشي للطابلو نوف تاعي. ها هو هاي لا خرجت لي هنايا 8000 ولات لي ريزيلتا كونطابل دو ليكزارسيس 8810 186000 خاطر راني فوت لامبو ديفيري باسيف وفوت لي بي اس سي نورمال طيح l'impôt sur le bénéfice voilà 186 000 en plus l'impôt différé passif voilà en plus نزيده ونقلع على الكومبليمون دامورتيسمون ونطيحو في لو ميم ريزلتا 983333 هاي لا ريزلتا دو ليكزارسيس اللي خرجنا فيها في الاول اللي طحنا فيها في الاول. ها هي 9983
983333 خاطر انا خرجت لي كاع في الاول 1 مليون، زدت لهم الكومبليمون تاع لامورتيسمون تما نقلعه من الريزلطا كي نقلعه تولي لي 980 عليها كالكيليت انا لي بي اس تاعي ها هو 186 ومن بعد فوت لي لامبو ديفيري باسيف تاعي نخرجوا في لو ميم ريزلطا. ها هي 980 غادي نطلع لكم هنايا باش تشوفوا الطابلو مليح. ها لا 810000 هي اللي ولات لي لي ريزلطا نيت دو ليكزارسيس اللي تخرج لي في التي سي اف. ها هو لامبو اكزيجي تاع لي بي اس. هنا لامبو ديفيري تاعي 3167 ومن بعد لو توتال تاع لي ريانتيغراسيون 190 ومن بعد هادو لي كومبليمون تاع لي زامورتيسمون تاع الميكرو بورطابل اللي شريته هنايا الكومبليمون تاع 16667 نطيحو في لو ميم ريزلطا. هاي لا 983 333 بينيفيس عندي 983 333. جو بونس بلي هنا مسألة راهي واضحة ومفهومة ان شاء الله. من بعد نفوتو دروك للدوزيام اوبيراسيون. دوك هادي في البريمي اكزرسيس قلنا في لا دات داكيزيسيون نفوت لاكيزيسيون تاعي ها هي و 3112 نفوت لا دوطاسيون تاعي نورمال ومن بعد نكونستاتي لامبو ديفيري باسيف تاعي اللي راه باقي كيما فهمتكم كيفاش نكالكيليوه وكيفاش نريانتي نديرو لا ديديكسيون تاع الكومبليمون تاع لامورتيسمون تاعي في الطابلو نيف. جو بونس بلي هنا راهي مفهومه. قال لي دروك او 31/12/2018 العام الجاي نفوت لا دوطاسيون تاعي نورمال في 681. ها هي 681 نفوت لا دوطاسيون تاعي نورمال 681 833 فارغيل 8333 نفوت مع ال 28 18 45 عاد 8333 ومن بعد شنو ندير هنا لامبو ديفيري تاعي هنايا كريديتي راه كريديتر دوك راني نرد راني نعاود نفيرسي الرد كي نرد نعاود نديبيتي 134 ونديبيتي 693. ها هو 1 مليون 1583 وهي هذه 1583 هي تاع لا ديديكسيون اللي غادي نردها في عاد نمشي للطابلو ناف في لا فان ديكزارسيس تاع 2018 نعاود ريانتيغري لو مونطون دو لا دوطاسيون تاع 8333 هذه خاطر ديجا انا هذه ني فوتها 681 خصني نعاود نردها خاطر ديجا راني كاريها لهم العام اللي فات العام في 2017 راني كملتها لهم في 2017 كملت لهم كاع لا دوطاسيون خصني نعاود ريانتيغريها باش نفهم نهضر معكم بالدارجه هكا احسن. خصني نعاود نردها هذيك ريانتيغريها وين ريانتيغريها هنا في الطابلو ناف نمشي هنا للطابلو ناف في الاولى فوتناها هنا في لا ديديكسيون فوتناها هنا في الكومبليمون 16667 دروك هنا نردها هنا في لا ريانتيغراسيون ونمشي هنايا راهي هنا كاينه تاع لي زامورتيسمون كوتيزاسيون امورتيسمون نو ديديكتيف. هايا امورتيسمون نو ديديكتيف ونفوت غير لا دوطاسيون تاع 8333 خاطر هذا العام انا فوت شي في 681 فوت غير دوطاسيون وحده 8333. هايا لا ونديرها اوكي نقلعوا هادو لي ديديكسيون نقلع هاد لي ديديكسيون ندير اوكي انا قلعت هاد لي ديديكسيون ونمشي نقلع نانيلي هذوك لي زوبيراسيون تاعي تاع البينيفيس باش ما يخرجوليش تما في الطابلو باش تفهموها هكا خير. دوك راني في 2018 دوك كملنا مع 2017 وراني في 2018 نعاود نانيلي لامبو ديفيري تاعي ها هي نمشي للطابلو ناف الطابلو اللي ها هنايا عندي رياض فيسكال هاني دوك زدتها لهم 8333 زدتها لهم دوك راه عندي بينيفيس بارك نعطيني في 2018 عندي 1 مليون دوك نزيد لهم 8333 باغ اكزومبل عاود نمشي هنا عندي هنا نزيدها لهم 8333 نزيد لهم غير لا دوطاسيون تولي عندي الريزلطا هنا نزيدها لهم بليس تولي عندي
1 830 1 800 لو طون تاع لي بي اس تاعي شحال يولي 191583. دوك راني في 2018. راكو فاهميني؟ جو بونس بلي راكو فاهميني، خاطر راني فوت انا في 2018 فوت لا دوطاسيون تاع 8333 فوتها في 681. هادي خصني ريانتيغريها للريزلطا تاعي، خاطر ديجا راهي انقلعت من الريزلطا كونطاك تاعي، راهي مقلوعه ديجا هنايا في هاد الريزلطا كونطاك تاعي تاع 1 مليون. خصني نعاود نردها ريانتيغراسيون. هنا ريانتيغراسيون ماشي كومبليمون، في الاول نفوت الكومبليمون وفي الدوزيام اني نفوت الريانتيغراسيون. ريانتيغري هادي ريانتيغراسيون تاع لامورتيسمون تاعي تاع لا دوطاسيون. ريانتيغراسيون تاع لا دوطاسيون ماشي تاع لامورتيسمون، لا دوطاسيون تاع هاد العام تاع لا دوطاسيون دامورتيسمون. هاي لا دوطاسيون دامورتيسمون تاع هاد العام تاع ليكزارسيس 2018. تما تولي الريزلطا تطلع لي تولي 1 مليون 8333. شحال ولات الريزلطا؟ ونكالكيلي لي بي اس تاعي عليها. ها ولا 181 ونعاود نمشي هنايا للجورنال، نمشي للجورنال تاع لي زودي ونفوت الريزلطا تاعي. شحال صبنا فيها؟ 181 583 181 583 181 583. ويبقى لي دوك لامبو ديفيري. لامبو ديفيري شندي 8333 ملتيبلي بار 19%. بصح خصني نعاود نردها، خصني دوك نديبيتي، خاطر ديجا راني مكونستاطي كيما قال لك لامبو ديفيري تاعي الباسيف واش يسالوني كلش تاع الكومبليمون تاع لامبورتيسمون تاعي راني مكونستاطين في 2017 و 31 2017. دوك نبقى نرد باش نسولفي 134 تاعي، نديبيتي الاولاني مكريديتيه تاع دوك نديبيتيه 134 مع 693. دوك نمشي هنايا دوك ندير 8333 ملتيبلي بار 19% تعطيني 1583. تعطيني 1583 هي 19% تاع 8333 تاع لا دوطاسيون. ونديبيتي 134 تاعي، انا ندير 134 وهنا 693 وانا بودي فيري باسي. الله يربي فاميلي. شحال قلنا فيها المونطون؟ قلنا فيها 1583. ها هي 8000. ها هي 8000 ملتيبلي بار 19% تعطيني 1584.27. انا هنا راني مختازل، طيح لي 1583. هاي 1583 وفوتها، نعاود كريديتي 693 1583 ونعاود نمشي نشوف دوك الطابلو نف تاعي. ها ولا الطابلو نف تاعي كيفاش غادي يفسرو. ها ولا الطابلو نف تاعي. ها يالا الريزلطا كونطابل ديكزارسيس 810. l'amortissement non déductible 8333. ها هو لي بي اس تاعي 181 583 ولامبو ديفيري تاعي 1783 ونطيح في الريزلطا دو ليكزارسيس. ها هي 1 مليون 833. ها هي 1 مليون 833 طيح في الريزلطا تاعي خاطر ريانتيغريت لامورتيسمون تاعي. وهنا تولي وهنا الريزلطا كونطاب كانت عندي 1 مليون. جو بونس بلي هنا راهي مفهومه. 181 583 كونفيرمي غير لي بي اس لا راه نيشان 181 583. هاي لا نيشان 181 583. طحنا في الريزلطا دو ليكزارسيس 1 مليون 8333. ها هي 1 مليون 8333. جو بونس بلي هنايا المسألة طحنا في الريزلطا امبوزاب تاعي خاطر هما هادي لي كونتروليوك عليها. كي نمشي نطلع حنا هذه هي لي كونترول، هذه لي كونتروليو لك عليها لي بي اس تاعك. ها هو 181 583. ها هي 1 مليون 833.
جو بونس بلي هنايا المساله راهي مفهومه. دوك يبقى لي لا ديرنيير دوطاسيون. لا ديرنيير دوطاسيون لا ميم بروسيدير كيما 2018. وهنا غادي يكمل لامورتيسمون تاعه. نعاود نفوت لا دوطاسيون تاعي نورمال، نفوت لامبو ديفيري باسيف كيما وريتكم. ها هو 134 عندي بيتي 693 1684 1684. وتبقى لي حاجه النوتر كريتير اللي نديرها هو نسولدي ال 28 مع ال 21 مع ال 218 45 مع الكونت ديموليزاسيون تاع هذا الميكرو، تاع هذا الميكرو بورطاب تاع 25000 ونانيليه ونقلعه كاع من الاخر. وثاني لو ميم بروسيدير نديروها في لو طابلو نيف كيما وريتكم في 2018. تعاود ديرها في 2018 وتبقى لك غير كريتي اللي تزيدها هي تصولدي 218 28 لامورتيسمون تاعه مع الكونت ديموبيليزاسيون تاعه وتقلعه ديريكت من لي زيموبيليزاسيون تاعك. وهذه هي لا بروسيدير تاعه ولو تريتمون فيسكال تاعه ولو تريتمون كونطا. نشوفوا دوك لي غرون ليف تاعه بار اكزرسيس كيشيبونو. دوك لاكيزيسيون ها هو 25000 في 2017. ونفوت هنا لامورتيسمون تاعي لا دوطاسيون في 28 هي لا 8333. ونفوت لامبو ديفيري تاعي ها هو اللي قلت لكم في الاول الكريديتي 134 ونديبيتي لو 693 بلا ديفيرونس بين 25000 و 8000. خاطر هذه ديجاتكم فاتت تبقى لي غير لا ديفيرونس اللي ما فايتاش وهي اللي نزيد نقلعها من ريزيلتا كونطاب تاعي باش نخلص لي بي اس. ها هي لا 3167. في الدوزيام اني نفوت لا دوطاسيون ها هي ونفوت لامبو ديفيري غير تاع هادي 8333. شاول نديبيتيه دروك نديبيتي 134 ونكريديتي 693. عاودك في 2019 نعاود تاني لا ميم في 2019 عاود نفوت لا دوطاسيون ها هي 833 ونفوت لامبو ديفيري تاعي 1584 مع 1584 ونسولدي الكونت دامورتيسمون تاعي 25000. ها هو هذه لوبيراسيون التاليه اللي قلت لكم عليها. نديبيتي 28 ها هو ونكريديتي 218 45 لو كونت دو ماتيريال تاعي الماتيريال انفورماتيك تاعي 25000 ونقلعه ديريكت اوتوماتيك. المهم هذا هو كما فهمتكم اخوتي هذا هو لو تريتمون كونطاب ولو تريتمون فيسكال كما فهمتكم في البيسي كونطا وفي الطابلو نيف. كما قلت لكم في البريمير اني داكيزيسيون تاعه نكونستاتيو اون ديديكسيون في الطابلو نيف واللي تفوت هنا نعاود نوريها لكم نوريكم هنا في الطابلو نيف باش تفهموا مليح خاطر انا ماذا بيا تفهموا مليح. تفوت هنا في لي ديديكسيون ها هي لي ديديكسيون وتفوت هنا كومبليمون امورتيسمون. شاولا نفوتو غير كومبليمون تاع لامورتيسمون نقلعو لو بري داكيزيسيون نقلعو منه لا دوطاسيون واللي بقى نفوتو هنا الكومبليمون دامورتيسمون ونكونستاتي لامبو ديفيري باسيف تاعي. هذا نفوت بالكومبليمون نفوته هنا و 31 12 2017 في لاني دو لاكيزيسيون تاعه واللي هو نديبيتي 693 ونكريديتي 134. هاد لامبو ديفيري باسيف كوم امبو راه يتساله لي لي زامبو في الفيتير في المستقبل واللي هو اللي تكريديتي. يبقاو لي زوتر دوطاسيون لي دو دوطاسيون يبقاو لي خاطر درت لها 3 زون في الدوزيام اني. لامبو ديفيري هنايا نعاود ندي 19% غير تاع لا دوطاسيون خاطر نفوتها كوم شارج ونزيد ريانتيغريها نردها الريزلتا تاع لا دوطاسيون نردها في الطابلو ناف ونكونستاتي لامبو ديفيري تاعي هو بالديبي تاع 134 ونكريديتي 693 هو العكس تاعها. وعاودك في التروازيام اني كيف لا ميم بروسيدير. شاولا نزيد ني كريتير واحد اخرى وهي نسولدي 28 تاعي مع 218 ونقلع هاد الميكرو بورطابل من لي زيموبيليزاسيون تاعي. وهذا هو لو تريتمون وان شاء الله تكونوا فهمتوا واللي ما فهمش يتصل بيا عاود نزيدو نفهمه. ودوك ان شاء الله عاود نشوفوا ان كور سبيسيال بور لي لامبو ديفيري اكتيف وباسيف. وكما فهمتكم عطيتكم نظره لامبو ديفيري هو واش نسالكم امبو وواش يسالوني كوم امبو في المستقبل. علاش يسموه امبو ديفيري باسيف. والباسيف واش يسالوني والاكتيف واش نسال انا في المستقبل في الفيتير واش نسال في المستقبل. وراكم شفتوا لي بروسيدير تاعها كيفاش نسولديوه ومازال كيما قال لك الواحد مازال باقي لي كور ان شاء الله وباقي الخير
وبالتالي شنقول لكم إن أصبت فهذا توفيق من الله، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وربي راه شاهد وراه عالم. أعطيناكم الشيء اللي علموه لنا، نحنا تاني غير علموه لنا، ما كناش نعرفوه، غير وراوه لنا وعلموه لنا المشايخ والاساتذه تاعنا، الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم، والله يجعل ربي يرحمهم ويوفقهم ويوفقني ويوفقكم ويوفق أمة محمد أجمعين. وخير ما نختم به الكلام هو أشهد أن لا إله إلا أنت، سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.